السلام على أبناء الحكام العملاء بشار، مالكي. أنا بشار، أنا مالك، أنا ولاية الفقيه لكل العملاء. أولا مالكي آلة ضيعة بيدي وكلبي. ثانيا بشار نموذج فريد في العمالة وإذلال، هو مثل الأطفال ولكن ارتفاعه غير مناسب. نحن يعني أنا وأنا أيضا وأنا أيضا، إننا جميعا نوابغ القرن الأخير. نحن لسنا نسخة عن الدول الأخرى، نحن نسخة عن إيران. نحن نحب الدماء في كل الأحوال. الدماء التي نزفت ليس مهم، إجماع شعبي ليس مهم، الحرية في سوريا ليس مهم كي ندمر وطننا. إنه حيوان. الآن دور مالكي. نعم، احنا ما عندنا مشكلة هاي الدول الديمقراطية، كل شيء موجود، وفر فلوس اشتري قذائف متفجرة. بعد اسكتوا هذه الأصوات، اسكتوا هذه المظاهرات عن طريق الميليشيات، عن طريق العصابات. أحسنتم، لكن هذا ليس كافي، ليس كافي، ليس كافي. أيضا أكو عندنا مقابر الجماعية، أكو عندنا طائفية، أكو عندنا خروقات الأمنية، كل هاي الخدمات تصاعدية. ما شاء الله، ما شاء الله. نحن ثلاثة عناصر استثنائية، أصحاب الفساد بشكل يعني كبير. الشعب يريد إسقاط النظام، الشعب يريد إسقاط النظام، إسقاط.